روحي. اوعك تقرب مني عماد، اوعك. شرشحتني وبهدلتني قدام رفقاتي واهلي، ليش؟ شو بدهم يقولوا عني؟ عم بخونك؟ او انت بتغار؟ حبيبتي ليلى. شو ليلى؟ شو؟ لك فاتح لي اياها تحقيق وانا متهمه كل الوقت؟ خلص حبيبتي، انا بعتذر منك، خلص سامحيني. كم مرة بدك تعتذر مني وسامحك؟ وكل مرة بتغلط فيني وبتشك فيني؟ عم بحس حالي مسجونة متهمة، كل الوقت قاعدة بالبيت وبترجع حضرتك تسأل الخدامة كم مرة حكيت تليفون ومين شفت ومين اجا؟ يا بنت الحلال أنا ما عم أقول إنك مانك مظلومة معي، أنت مظلومة وأنا كل مرة برجع بعتذر، بس أنا بحبك. هاد مو حب، هاد شك، هاد ماضيك اللي ما عم تقدر تطلع منه، وأنا هلا عم بدفع الثمن. مين؟ هي رفيقتي نورة يلي كنت أنا وياها بالمطعم وحضرت الخناقة تبعك. رفيقتك قلتي لي ما؟ بتعرف شو؟ هاد موبايلي خليه معك، فيه كل الأرقام، اتصل باللي بدك إياه، وأنا رح أطلع من البيت، إذا بتمنعني بدي أجيب لك الشرطة. يا تعي لهون، تعي لهون، تعي لهون، عم حاكيكي. ليش انتي حلوة كتير؟ ما بعرف، لأنك بتحبني. أنا بحبك كتير. أنا كمان. قد إيه؟ مين؟ ماما. طب رد علي. ما بدي حبيبتي. أنا ما عم بفهم شو القسوة كلها، ما خليتها تجي على عرسنا ولا عرفتني عليها، معقول حتى ما تبارك لنا يعني؟ خلص حبيبتي غيري الموضوع. طب قلي أي شيء، فهمني شو القصة. حبيبتي من لما كنت صغير ما حسيت بحنان الأم، ما عرفته. ماما تركتني وقت ما كنت صغير، كانت على مشاكل دايما هي وبابا. مرة فقت رحت على خزانتها ما لقيت ثيابها. أنا هذا المنظر ما بيروح من ذاكرتي. أنا آسفة كتير، لو عرفانة هيك الموضوع وهالقد مجروح ما كنت بفتح السيرة أبدا. ما تكلي يا محبي، مو أنت حتعوضيني عن كل شيء. بعدين بدي إياك توعديني أبدا ما تتركيني، وأي شيء بصير معك بتقولي لي عليه. أكيد أكيد حبيبي، أي اثنين مع بعض لازم يكونوا صفحة بيضاء. كلكم مثل بعض. ليلى، ليلى أنا بعرف حالي إني غلطان وندمان على كل شيء، أنا بس بدي منك إنك تسمعيني. لك شو ما عم تفهم؟ عم بقول لك اطلع من حياتي، خلصنا كذب وخيانات بقى حاج. ما بدي اسمع ولا كلمة. يعني لإمتى رح ضلني هيك عم فكر وهو عايش حياته مسائل؟ لازم طلعوا مني أحسن ما أدمر حالي. ليش ما عم ترد علي؟ شو هاد كله؟ وين كان كل هالحب لما قررت تخونها؟ مو على أساس ما بتحبها؟ مو قلت باردة وما بتفهم عليك؟ ولا طعم السرقة حلو؟ خلص اخرسي واطلعي لبرا. عم تقلعني يا حقير؟ اطلعي لبرا وليه؟ بعرف إذا بحاول وبتحاول كل الدنيا معي ترجعي، ما عاد ترجعي. انكسر كسر ومشي الحال. يا لطيف شو كلفتني خيانتك يا ليلى.